les tissus conducteurs secondaires اللي هما le liber ou le bois ياك xylème secondaire اللي هو le bois ou le phloème secondaire اللي هو le liber راه هادو les initiales radiales هما l'origine ديال داك le système horizontal ديال les tissus conducteurs c'est ça. Les cellules الأخرين كيتسموا initiales fusiformes longues عقلوا طويلين اللي هما longues هما les initiales fusiformes. كتشوفوا لا فاكيوليزاسيون بعدا هي عند لي غاديال وعند لي فيزيفورم هما اللي كيعطيونا لو xylème et le phloème ياك et constituent le système vasculaire vertical. OK. هنا اللي رسوني على le système vasculaire vertical ou le système vasculaire horizontal c'est vrai كاينين جوج لي système vasculaire على حسب دوك لي فيسو كوندكتور فين غاديين راه كاين حنا كي قلنا راه كيخرجوا دي تيج سيكوندير وكيخرجوا دي راسين سيكوندير دونك راه لي فيسو كوندكتور ما كيبقاوش غاديين في اتجاه واحد. دابا ندوزو نشوفوا هاد لو كومبيوم شنو تيدير. دونك كيف قلت لكم كيكون عندنا لو بروكومبيوم عقلوا قبيله كنا كنهضروا على بلي لوريجين ديال لو كومبيوم هو لو بروكومبيوم. دونك كيكون عندي لو بروكومبيوم غي ايفولوي اون كومبيوم ياك هاد لو كومبيوم هذا il engendre les vaisseaux conducteurs secondaires عاد قلتها لكم دابا قلت لكم هو اللي كيعطينا لو ليبر وكيعطينا لو بوا. En même temps كتكون عندي une mise en place du phylogène. شي باش تفهموني خصني هاد الورقه هادي. دونك نحاول نشوف شنو كاين ها. ها هو لو كومبيوم ها هو لو phylogène ها هو لو لياج نشوفوه من بعد هذا. شوفوا لو xylème secondaire فين كاين وشوفوا لو phloème secondaire. دونك ها phloème secondaire ها هو لو xylème secondaire ها هو لو كومبيوم. دونك لو كومبيوم الى لاحظتو vers l'extérieur ها هو لو كومبيوم شوف هو هذا اللي اون اورانج. اوكي كيعطيني لو phloème secondaire vers l'extérieur و vers l'intérieur كيعطيني لو xylème secondaire وفي نفس الوقت كيكون عندي l'initiation du phylogène او la mise en place ديال لو phylogène. Bien sûr باش غادي كيكون une différenciation de هاد لي سيلول وشحال من حاجه ولا ديفيزيون اي تو يوقع ليا واحد لو ديشيرمون ديال لي كورس حيتاش كيدكسوا فيه لي سيلول écrasement du phloème primaire. اجي نشوفوا فين هو لو phloème primaire. اجيو هذا هو لو phloème primaire. شوف فين كان غيتاكرازا ما غيبقاش يبان يتاكرازا بلو phloème secondaire. راه ماشي هذا كيتحول هذا راه هذا كيبداو ديفيزيون ديال لي سيلول ديال الكومبيوم وراه حيتاش لوريجين ديالو راه ماشي هو الفلوم بريمير. عندكم تغلطوا وتمشيو معايا عندكم تغلطوا زعما تفهموني غلط. راه لوريجين ديال لو فلوم سيكوندير ماشي هو لو بريمير لو فلوم بريمير بالنسبه حتى لو xylème نفس الهضره راه هو لو كومبيوم. اتونسيون راه لي سيلول ديال لو فلوام بريمير كيكونوا هنايا ولكن كيغمقوا عليهم هاد لو فلوام سيكوندير كيغطي عليهم او لا الترم اللي هو صحيح اكرازمون ديال لو فلوام بريمير. اللي خصنا نعرفو كيف قلت باللي لو كومبيوم كيعطينا لي تيسو سيكوندير كيعطيني لو ليبر vers l'extérieur ça veut dire phloème secondaire vers l'extérieur ou le bois vers l'intérieur. donc هو كيعطيني les tissus ou bien les structures internes. عقلوا على هادي كيعطيني les structures internes. اجيو دابا نشوفوا le phylogène. Le phylogène il est constitué d'une seule couche de cellules كنسميوه حتى la cise subérophylodermique. C'est un méristème secondaire cortical. Ça veut dire cortical يعني de l'écorce. منين تشوفوا cortical يعني écorce ديروا قدامها égal écorce كتبوها. L'origine ديال le phylogène هي la différenciation des cellules parenchymateuses. OK? La dédifférenciation, ماشي différenciation. La dédifférenciation
شنا هي لا ديفيرونسياسيون قلنا قبيله فاش شرحنا هي فاش كتوقع كيكونوا عندي دي تيسيو اللي هما عاديين جايين من لا ديفيزيون ميريستيماتيك وكيوليو عندهم دو نوفيل بروبريتي اوكي هذه اون دي ديفيرونسياسيون يعني هذوك لي سيلول لي ايفوليو ولات عندهم اون نوفيل فونكسيون غتوقع لهم ان دي ديفيرونسياسيون غيرجعوا دي سيلول امبريونير فحال اللي كانوا في الاول دونك قلنا l'origine du cambium هو le procambium و l'origine ديال الفيلوجين هي la dédifférenciation des cellules parenchymateuses ديال le parenchyme donc قلنا بلي le phylogène il engendre le subaire او لا كنسميوه le liège عقلوا le subaire او لا سميتو le liège داكشي اللي سميناها اسيد سوبيرو فيلوديرميك حيتاش كتعطيني لو فيلوديرم اولا تعطيني لو بارونشيم سكوندير دونك فيلوديرم بارونشيم سكوندير سي ميم شوز دونك هي كتعطيني هاد لو سوبير لو لياج لو سوبير اولا لو لياج او لو فيلوديرم هادو دي تيسيو بروتيكتور دونك هو كيعطيني لي ستركتور اكسترن العكس ديال الكامبيوم كيعطيني لي ستركتور انترن اوكي شوفوا هنا ها هو لو لياج اولا لو سوبر لو لياج اولا لو سوبر علاش سماوه لو لياج حيتاش ليجي خفيف ديك القشره اللي كتكون على برا مثلا ديال اون غاسين كتقدر تقشرها بطفرك ودغيا كضرب بيديك اوكي كتسمى لو سوبر وكيعطيني لو فيلوديرم فينا هو لو فيلوديرم هو هذا هذا لو فيلوديرم ياك هذا لو لياج واللي على برا فينا هو لو فيلوجين اللي كنسو اللي هو اللي عطانا هاد لي دو هو هذا شوفوا هذا اللي هنا اون اورانج قلنا هو لو كومبيوم وهذا اللي هو بلو اكسترن شويه اللي هو اون بلو راه هو لو فيلوجين هذه structure primaire de la structure primaire اللي هي هذه à la structure secondaire de la racine de dicotylédone هذه une racine donc هذه une racine de dicotylédone حيت قلنا قبيله باللي لي مونوكوتيليدون ما عندهمش لي structure secondaire لا لوجيك حنا كنرجعوا ليها donc هذه la structure primaire هذه la structure secondaire تمام Donc remarque, le phéloderme est un tissu végétal de l'écorce des tiges ligneuses. Donc هذا تعريف لا بغيتو سكرينيوه في لي هضر. Donc le phéloderme عنده واحد لو رول دو ريزيرف و لو سوبر غالبا تيكون لو رول ديالو هو لا بروتيكسيون. اوكي دونك شنو باقي كنظن بلي شي ورقه تالفه ها هي دابا نشوفوا سي لا راميفيكاسيون دو لا راسين نفكركم في لو بلان ديالنا شفنا ا لي ميريستيم اسيورون لا كرواسونس اون لونغور شفنا لي ميريستيم اسيورون لا كرواسونس اون ايبيسور ودابا كنشوفوا لا راميفيكاسيون ديال لا راسين ولا راميفيكاسيون حتى ديال لا تيج دونك لا راسين نشوفوا اولا les racines latérales اشنا هما les racines latérales هما les racines secondaires عندنا la racine principale وكيخرجوا منها او كيتفرعوا منها les racines secondaires هاد les racines ils dérivent de la ramification de la racine primaire l'origine ديالهم هي la dédifférenciation du péricycle الناس اللي نساو شنو هو لو بيريسيكل وكيفاش كيكون ها هو لو بيريسيكل شوف هنا كيكون عندي اعتبرنا هذه اون غاسين دونك هنا عندي لو ريزوديرم ها هو لوندوديرم ها هو لو بيريسيكل مباشره كيجي لو سيلندر سنترال اوكي لوريجين ديال هاد لي راسين لاترال ولا لي راسين سكوندير هي لا ديفيرونسياسيون دو بيريسيكل كتبتها بالحمر باش تعقلوا عليها dédifférenciation ça veut dire le retour des cellules ديال البيريسيكل à l'état méristhématique ياك à l'état embryonnaire حيتاش لو بيريسيكل راه ديجا هما دي سيلول ديفيرونسي وغتوقع لهم لا dédifférenciation تنقولها ونعاودها
ça veut dire يرجعوا l'état méristhématique أو l'état embryonnaire. La formation ديال هاد les racines secondaires كتبدا par واحد le signal oxynique. OK يعني كيدخلوا فيها des signaux qui favorisaient la division ديال les cellules ديال le péricycle. هنا كاين واحد الغلط. هنا كتبت انا une division de cellules dédifférenciées du péricycle. لا كتوقع لنا لا ديفيزيون بعدا وحتى كيعطيني واحد لو غران نومبر ديال لي ديفيزيون سيلولار عاد كتوقع لا ديفيرونسياسيون. دونك غنجيو تشوفوا هنا كيفاش داير لو بيريسيكل عن قرب. هادو هما لي سيلول ديال لو بيريسيكل هما هادو. دونك هادو هما لي سيلول ديال لو بيريسيكل. هذا لا لاحظتوا هذا ليكورس هذا لوندوديرم هذا هو لو بيريسيكل. هادو كاملين هما دي سيلول ديال لو بيريسيكل اللي لاحظتوا بداو كيكبروا في لا طاي بداو كيديروا دي ديفيزيون سيلولار. دونك هنا واحد الشيما. دونك قلنا بلي لا ديفيزيون فين كتبدا. دونك لا ديفيزيون دي سيلول نو كيبدا اول حاجه هو لو سينيال اوكسينيك. ها هو واحد ليتاب الاولى هي لو سينيال اوكسينيك. هذاك لو سينيال اوكسينيك هو اللي غادي يفافوريزي ليا لا راميفيكاسيون دو لا راسين برينسيبال. يعني يعطيني لا راسين ولا لي راسين لاترال. كيفاش كيدير هذا الشيء هو انه كيفافوريزي لا ديفيزيون ديال لي سيلول ماتور دي بيريسيكل. يعني لي سيلول دي بيريسيكل عاديين كيبداو يديروا دي ديفيزيون حتى كيوصلوا لواحد لو نومبر دو ديفيزيون ماكسيمال عاد كيديروا لا ديفيرونسياسيون. من بعد كيكون عندي واحد لو ماسيف واحد بزاف ديال لي سيلول ميريستيماتيك. شوف راه رجعوا سماوهم ميريستيماتيك. شوف هنا سبيسياليتي في الكتابه كي كتكون. يعني وليت غنهضر على ان ماسيف دو سيلول ميريستيماتيك حيت وقعت لهم دي ديفيرونسياسيون فين تيكونوا فاس او بول فاسكولير. كيكونوا قبلت لي فيسو كوندكتور لو بول فاسكولير او لا فيسو كوندكتور بحال. دونك هنا عندي ان بريمورديوم راسينير. يعني واحد بحال اللي قلنا قبيله بريمورديوم فولير. هنا بريمورديوم راسينير يعني واحد لا راسين سكوندير بريميتيف. دونك ملي كتخرج لا راسين من بعد كيوقع ليا واحد لو راكور دي سيستيم كوندكتور دي دو راسين. حيتاش لو سيستيم كوندكتور اللي كان في لا راسين برينسيبال وغيخرجوا منها دي راسين سكوندير راه خص لي فيسو كوندكتور يوصلوا حتى لدوك لي راسين سكوندير. دونك خصهم يوصلوا ليهم. داكشي اللي قلنا راكور بحال اللي قلنا ليزون ولا كيرتبطوا لي سيستيم كوندكتور ديال بلوتو لي دو راسين. دونك ريمارك هادي لا ريمارك شويه مهمه. Les méristèmes racinaires هما sont des méristèmes histogènes et non organogènes. اشنا هي يعني كي هيستوجين لا قلتو هيستولوجي جايه من تيسو. دونك هيستوجين كيعطيونا غير لي تيسو ما كيعطيوناش لي زورغان نون اورغانوجين. باغ كونطخ les méristèmes collinaires ديال لا تيج collinaire tige ils sont organogènes et histogènes. يعني كيعطيوني لي زورغان وكيعطيوني حتى لي تيسو. دونك هنا دونك لا قرنا هاد لا فوتو هادي مع هادي نشوفوا بلي فريمون لي سيلول ديال البيريسيكل داروا بزاف ديال ديفيزيون ومن بعد تحولوا وقعت لهم لا ديفيرونسياسيون ولاو دي سيلول ميريستيماتيك بريمير. الوغ حتى دوك لي سيلول اللي كانوا في الجنب كيف قلنا هما كانوا دي سيلول ديال لوندوديرم سيلول ديال لي كورس اكسيتيرا وقعت لهم لا نيكروز سيلول كورسيكال سا فدير سيلول دو لي كورس وقعت لهم لا نيكروز. نكتبوا نيكروزي. شنو هي لا نيكروز؟ لا تفكرتوا كاينه لابوبتوز كاينه لابوبتوز وكاينه حتى لا نيكروز. لابوبتوز هي لا مور سيلولار بروغرامي الموت الخلوي المبرمج. كتكون مبرمجه ان ديك الخليه خصها تموت في الوقيته الفلانيه في الساعه في الوقت. اما لا نيكروز هي واحد لا مور بريماتوري ما فخبراش كاع ديك لا سيلول بلي غتموت حيتاش نون بروغرامي. لابوبتوز كتكون بروغرامي. هادي نون بروغرامي حيتاش هادو بقاو كيديروا لي ديفيزيون بحال زحموها دونك وقع واحد ليكلاتمون د لا سيلول اي ماتت. دابا غندوزو نشوفو حاجه اخرى.